عن أبي بكرة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا التقى المسلمان بالسيفهما فالقاتل والمقتول في النار. فقلت يا رسول الله هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال إنه كان حريصا على قتل صاحبه. ما يبال النبي صلى الله عليه وسلم لما هذا اللي هو بس يفجأ كل من ومسلمين ومتجون اللي دل كان ددلي كان لدل لما هذه في النار يا النبي صلى الله عليه وسلم. فقلت يا رسول الله إلهي رسول جيو كان ددلي دتبدلي كان لدل حال جميع هذه صوبنا ما يبأري هذا القاتل كان أو معناه دتكدلي دتبدلي فما بال المقتول كان ولد حالة اسمه حاتي. قال ما يبقى قول النبي صلى الله عليه وسلم إنه كان حريصا على قتل صاحبه لأن كددا لو معناه صاحب يسوس دللاي هم ركون على مقفض مسلمين دقالمان هم جونا معناه كان كلا معناه دل صدا درتي لما هذه أهل النار أنك من النار قال يعني النبي صلى الله عليه وسلم معناه في النار يدهاد النار دهاد يعني صدا درتي اسكو يلا علي انت الله مسلم قال دقال انت كدبنا نفتدا دافسيدا عايدي الله سبحانه وتعالى ما بيرجرهم الله جل وعلا ما بيري لانكو مسلم کے هو لانكو مسلم کے کل او معنى اندل او معنى وصو او عمدا وسنقسدو شنول هذا الله سبحانه وتعالى ان شيء نيك شيء معنى عايد صدا درتي اسكو يلا علي الله مسلم ان الله دقال انت وهذا نفتدا دافسيدا أران يرمى معنا نار جهنم الله سبحانه وتعالى شيء نار إلى رسول